السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني الكرام. اليوم فيديو نتحدث فيه عن اليوتيوب، يعني اليوتيوب بشريحة أوريدو. شريحة أوريدو تقدم عرض ممتاز جدا. اليوتيوب غير محدود، غير محدود illimité. هذا العرض راح تشاهدوه هنا، راح تكون عندك لازم شريحة أوريدو، شريحة من نوع عرض ديما. ندخل هنا، تكون عندك ديما، مش كاين شحال من عرض، تخير عرض ديما وراح تدخل هنا تخير العروض. كاين هذا 10 جيجا، كاين 2 جيجا، كاين هنا 40 جيجا. نجو لهذا، ها هو 30 جيجا، 30 جيجا مضروبة في 2. هذا هو العرض. رايحين تدخلوا لهنا، تدخل بطاقة بنكية، يعني لازم تاكتيفيها من هنا، من l'application هذه، تطبيق تاع My Ooredoo. لازم هنا راح يجيك يوتيوب غير محدود، راك تشوف فيه غير محدود، ويعطوك انترنت 30 جيجا، 30 جيجا 15 مضروبة في 2، يعني 30 جيجا. تضغط هنا على الشراء، راح يقولك كيفاش تعمر المعلومات البطاقة الذهبية، ومن بعد تجيك تأكتيفي إن شاء الله. هذه هي طريقة كيفاش تأكتيفيها. يعني والله عرض جيد جدا، إلا ما فيه العيب الوحيد هو فيه أن المكالمات ما كانش، المكالمات ما فيهش. ها هو العرض، يعني داير مأكتيفي 30 شهر. اليوتيوب غير محدود، راك تشوفو فيه اليوتيوب غير محدود. الجيجا تاع عطاوني 30 جيجا، دركا قعدت عندي 29.52. يعني فيسبوك والتصفح جوجل كروم هذوك غادي هما اللي ينحولك من هاد الجيجا. عرض مليح، جربوه وشوفوا كيفاش دير. اليوتيوب يعني خليه يمشي، مش راح ينقص من الصبيب تاع الانترنت تاعك، مش راح ينقص. دير live، خلي الولاد يتفرجوا كلش، ما شاء الله مليح هذا العرض. اللي حاب يديرو ما شاء الله يديرو، لازم تنزل l'application My Ooredoo. وفي الأخير نقول لكم تبقوا في رعاية الله وحفظه، وأترككم في رعاية الله وحفظه وفي أمان الله، وشكرا. اشتركوا بالقناة فقط، لا تنسونا من الاشتراك والدعم لنا. سلام.